عرضني طفل تو في rond-point فوشانا، عنده طابونه سخونة ما شاء الله. خذيت اربعه، الكعبة ب 800 فرنك، يطلع 3600. مديت له 10,000، قلت له اعطيني 5000 بركة وخلي الباقي عندك. قال لي ليه؟ ماني انا كنت حاسب بهم امي. قلت له ليه؟ انت فهمت اللي راهم هذوما كعبه ب 800، 3600، فضلوا 1400، خذ دبوزه ماء، خذ قازوزه كانك شاهي حاجه. قال لي ليه؟ كل نعطيهم لامي. باش تفهم التربية الصالحه، معناها كان ينجم ينحيهم ويحطهم في جيبه وحلال عليه، خاطر عطيتهم له انا. والاخرى تجيب طفل تشد عليه الصف مرتين في الجمعه، لطف يا ربي، في الحبس مبراكي ولا فكك نتاع الناس ولا يبيع في الزطله ولا عمل عمله، ويزيد كي تقابلوا يشاي يجيب لي شليكه اديداس، نحب نلبس لاديداس، قص لي بزيد بنعرش انا صابون وشامبوان. تبدا هكا ترامي تلقلك في الحبس، يخرج من الحبس يمشي كالثور هكا كالعجل وهو يرم، تدخل له في الدجاج ويدخل له ويتشرط عليها ويحب يلبس الاديداس ويحب دراشنيه ويحب بزايد دخان باش يعطيه، معناها باش ما يهزش ال curfew، باش يعطيه. والاخر البرة طفل صغير ظاهر، حبيت مع فيديو، قال لي لا عمي نحشم. البرة ظاهر مازال تلميذ يعاون في روحه، مطر تثبت يدز في poussette قدامه حط فيها طرف طابونه يستقات، جاته 1600 فرنك حلال محلل زايدة باش نعطي هو، معناها باش يخوم. قال لي باش نعاون بيهم امي. شوف هذاك اش عمل لامه وشوف هذاك اش عمل لامه. انا واحدة تجيب واحد يطلعها في السماء باللي يقدر عليه، والاخرى باش تشد الصف المرناقيه. نحكيو على الظالمين بالطبيعه، مش على ياما في الحبس مظالم، مظلوم الله غالب شاف الساقين، اما فاكك نتاع الناس ومبراكي ومتحايل ودرا شنيا ودرا شنيا، ويزيد الاديداس، نحب نلبس الاديداس في الحبس، نحب نلبس كاوين.